هذا باب تاع سيارة اتوس، عنده هذه ال crochet هذا مكسر، normalement راه فيه زوز، واحدة الفوق واحدة لتحت، يدخل في الثقبة هذه، يدخل هنا في الثقبة هذه كما راكم تشوفوا. درنا لنا ال colle ما بغاش يحكم، هيا جبنا له فكرة، دخلناه كيما هكا، درنا له ثقبة لتحت، خدمنا له ال crochet هذا وال vis. الطريقة هذه نركبوه ونزيرو ال vis، فيكسيناها وزيرناها كروشي بالطريقة هذه، درناها الفوق هنا تزير السلك ما بغاش يحكم، درناها direct plat هنا هكا فوق البلاصة هذه، ولا السلك مزير. جاتنا فكرة أخرى، درناها لتحت هنا كما راكم تشوفوا، طبقناها ودرنا ال vis. فكرة en cas تنفعكم في كاش حاجة. السلام عليكم.